الشراع، سكر الشراع. إيه، تسكير كان زمان. صوبية الشمس الجديدة بالشراع الاوتوماتيك، لما بتحمى الصوبيا بيتسكر الشراع لحاله. هي هي كل هي بدي احفظها. جديد الشمس من بغدادي بالشراع الاوتوماتيك، بيحمي الصوبيا وبيمنع النفض والتشحير. شو بو الشراع؟ اوتوماتيك، اوتوماتيك غلط، اوتوماتيك. محارم القطة كل عيد هدية، محارم القطة، محارم القطة، محارم القطة كل عيد هدية. محارم القطة فيها أحلى هدية مجانية. ليك متي بيبوني شو قلبي ليك، اشرب متي بيبوني وغمض عيني. بيبوني مشروب الضيف، اشربها بالشتا وبالصيف، منعش صحي بيبوني، بيبوني مشروب الكيف. ليك متي بيبوني شو قلبي ليك، اشتقنا المتي بيبوني واشتقت ليك. مرحبا بجورج، كيف صحتك حبيب قلبي؟ كيف ايامك؟ ان شاء الله بخير. مرحبا مروان، كيف صحتك؟ اهلا اهلا، تفضل تفضل. عفوا عفوا، بقول لك معك. تسلم دنيتك. ايه سليم، الله معك. وسهلا. شوف خالد، شايف طيب؟ إذا كنت بتعرف إيدك وين كانت، يا ترى تعرف إيد غيرك وين كانت كمان؟ هذا أهم شاي بالبلد، جرب. ليش لا تجرب؟ اشتري مضمون. شاي تمارة، معبأ مغلف لا تمسه الأيدي. محارم القطة كل عيد هدية، محارم القطة، محارم القطة، محارم القطة كل عيد هدية. محارم القطة فيها أحلى هدية مجانية. شو يلي عم بيصير؟ كلس طعمها خطير، حط صورة على صورة تطلع حلوة كتير. غزال عمال يضحك، سعدان ونصه أرنب، كلاس بقلبها صورة، شو ما بدك تتركب. جمع جمع جماعة، كلاس صورة جماعة، حط نصها على نصها تطلع صورة بديعة. جمع جماعة والصورة بديعة، كلاس العلكة معها صورة جماعة. جمع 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 صور علكة كلاس، علكة كلاس بصورة بديعة واليوم جماعة. جمع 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 صور علكة كلاس، علكة كلاس لا تلصق أبدا على الشعر والملابس والسجاد والأرض. جمع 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 صور علكة كلاس. انت السعادة كلها. لراحته الأكيدة بستعمل محفوظات صفا الجديدة Ultra Super Absorbent، إلها حشوة رقيقة تتحافظ على سلامة المشي وحرية الحركة، فاية الامتصاص مركزة بالأعلى محل ما بيحتاج الصبيان أكثر، أو بالوسط محل ما بتحتاج البنات أكثر، ومطاط لطيف مزدوج بيمنع التسرب، وشريط لاصق للتحكم بيتكبر وبيتصغر حسب حجم الطفل، ويمكن إعادة لزقه عدة مرات، وحزام ملون بحيط الجسم بلطف. لمسة سعادة، لمسة صفا. أنا بدي أطلع دكتور. أنا بدي أطلع مهندسة ديكور. أنا بدي أطلع موسيقار. العقل السليم في الجسم السليم. حليب البقرة الحمراء الأفضل لأطفالكم ليكبروا أصحاء. أنا بدي أطلع أطلس. كنت بظن أني عم اشتري مبيض أوريس لأنه بيخلي الغسيل ناصع البياض وبس، بس مع الوقت عرفت أنه بيحافظ على جودة الملابس حتى مع تكرار الغسيل. الغسيل بالغسالة العادية أو الأوتوماتيكية ما بيهم، لأنه أوريس بيعطي نفس الفعالية والنتيجة، يعني فعالية وحماية وبياض بيخلوك تقولي أوريس وبس. بدي أحكي، بدي أقول كلمة عن مبيض هامور. أعطوني منه 2 3 4، بيزيل البقعة بسرعة. 5 6، أعطوني منه 6 7 8. هامول توفير وضمانة. هامول أوفر بكتير وريحة حلوة بالجم. هامول فرح غسيل زهزه من أول فم. هامول أوفر بكتير وريحة حلوة من جم. هامول فرح غسيل زهزه من أول فم. بيوفر كتير. شيبي وريحة حلوة من شم. هامول فرح غسيل زهزه من أول فم. غسيل.